فين هي؟ راها في بيتها صبحة كتبكي وكتغوت. وين ولدي دريس داولي يا ولدي ولدي. ماما شنو واقع؟ نوض يا ماما. داولي يا ولدي. واخا غنجيب لك ولدك، غير نوضي من الارض عافاك ماما. واخا نوضي. داولي يا ولدي غنجيب لك ماما دريس. واخا غير سكتي. واخا داولي يا ولدي، جيبولي يا ولدي دريس. علاش مشى البارح بلا ما يقول لي بسلامة؟ راه كنتي ناعسه وما بغاش يفيقك. غتعيطوا عليه. واخا غادي نعيط، غنعيط ليه. واخا غتجيبوه ليا ياك؟ غيشي جلسي. عمري ما عاود لك اش طرا ليا ملي كنت قدك ياك؟ واش على هادشي علاش كتبكي؟ حلمت كانت ليلة كحلة باش خطبوا ليا ولدي دريس. كانت ليلة كحلة، عمري ما عاودت لك اش طرا ياك؟ لا ما عاودتيش ليا. شنو طرا؟ داوها ليا. الحاج هاكشي انت راه تمحنات، ولكن سير قبل ما تفيق. سير. ولدك ما كتبش ليه يعيش، زاد ميت. دازت 5 سنين باش داو ليا ولدي. 4 كل عقيقة كنضمها عام من عمرو. 5 دابا عنده 5 سنين. يلا سربي راسك. جميلة هي كتلعب. وانت مالك داك الفون ديالك بري من داك. الفرح كيدار غير مرة والبنت فيها الزواج. قربي لي ديك الكسعة لهاد الشيء. شنو الزواج هذا جميلة؟ لا الراجل كيموت من بعد شهر وكيتبعوا الولد. واسكتي. كلشي ما نقضيو اسيدي. وجدوا بنتي الكاملة. العشية تروح لبلاد رجلها. ما نبغي نسمع زغاليد. جيران غير حاضرين. واخا سيدي. سيبانك بحال العوان، تقولي ديال الصبيان زرقين ومعطوبين. هاري الرجل الاخرى اش داك شي شجر. انتي مرا ماشي معزة. من الفوق تيبان ليا كلشي صغير. كي داير؟ ما شافوا حد بنيتي، قالوا لي تاجر حجرته ثقيلة في البلاد، ولكن مسكين حتى هو مات ليه المراة، داك المرض الملعون. الله ينجينا وينجيك بنيتي. خلات له البنية عندها 7 سنين. جوجني بالراجل عمري ما شفتو، ورسل لي ندارو بحال شوية د الهم اللي تفك منه. وقال لي عندك ترجعي العروسة، إلا رجعات بحال العصيده إلا بردات ما ياكلها حد. وخرجت من الحبس. تفكيت، هربت من با ولحت مورايا كل شيء إلا ولدي. هزيته معايا في شوني في العقيق اللي انضمت. كانت البيبان مسدودة، ما كاينه لا تلقيا لا زغاريد، هادي غير هجاله. زيدي بنيتي، ما كي وقفتي؟ زيدي. وكيف كيقولوا الوالا، الصدق على قد العروسة. كنت صغيرة وكل شي كيبان ليا كبير وزين وكيخلع. وتفكرت خيط الحرير، خيط الحرير ملس رطب ولا اني كيجيف. هادي دار الحاجة وسيدي اسماعيل، انتي وسيدي اسماعيل داركم في الجهة الاخرى. سيري سدي الشراجم وحيدي الملاح في مساحة النشير. مريضة وما مريضة حتى مرض ما بيا. مالكم اش كاين؟ داخلين بها حسي مسي، ياك ما معيوبه. سيدي اسماعيل ما بغاها راجل، والفرح مشى مع لاله شامة الله يرحمها. انا جاب الله جاب هاد البنية باش تقابل له بنتو كنزه. ويلي تانتيا، لاله كنزه عندها اللي قابلها. انا سمعت نانا تتقول بلي ترزات في ولدها غير تولد ودامو الامانة امانته، والبنت مسكينه ولات بحال الممسوسه. اي على ما فكرتي انت هادشي كله؟ علاش هادشي؟ انت عمرك شتي؟ وسربي راسك خلاص دير الفطور لسيدي اسماعيل. واخا واخا لاله واخا. وكون غير كان دراعها من ضوط لسانها. نهار المطال وهي تلالي بحال البرطال، يشرب من الخصه ويبات في عرسه. سرسر يا غزالي. لالا مالكي معبسه؟ ياك ما العروس. ايوا الطبق مغطي ما عرف حداش فيه. ايوا لا واه نانا قلت لكم ميشا ولا بالحق العصيده البيته من سعد البن الحامض. ايوا الا كان راجلي راضي اش دخلك بيناتنا يا القاضي؟ ويلي وانا مالي هم بحرهم. ايوا بنيتي المثله كتقول خود الشمس من تحت الغيم وخود البنت من تحت الضيم. وحطوني في بيت كبير سقوفه عالية وشراجمو مسدودة وبعيدة. دقت. وجدي راسك باش تشوفك الحاجة ولبسي الزرق، تعجبني الزرق. وشفت الراجل معفر وبايع بالغلا وعزيز عليه الازرق. انا ما كنحملش الازرق. في وسط السكات والعينين الحاضية مورا السارية سمعت صوت ديال واحد البنية. تفكرت ولدي. قلت لك ما تخرجيش البرد، شو كنهزك شي حاجة؟ زيدي قدامي، قلت لك زيدي قدامي، نوضي. خرجي يديك، خرجي يديك. قلي ولا طويل ما جاك شيء. لالا شامة الله يرحمها كانت الطولة والتجريده. ويلا حتى انت ببركتك الكسوة غير قشابه، الزين راه في الساكن ماشي في المسكن. لالا شامة الله يرحمها كان عزيز عليها الزرق، كان كيجيها كيحمق. ايوا تنتي يقدر يواتيك. ويلي يا لالا انت بيضة، الخضر يجي معاك اكثر. الناس كيحساب ليهم باللي اللباس هو اللي كيزين بنادم. الله يرحم الولا اللي قالوا الزين عزو مولانا واخا يكون في درباله. وانا تنقول اللهم درباله والقلب صافي ولا قلب عايف ومخبي في ثوب وافي. عزيز عليا الكحل. الله لالا اش بينك وبين شي كحل؟ هنا كحل ايامك. الكحل كيخبي مولاها وكيدوزو مستور، ولا هنا تيغم العين اللي كتشوفها. لالا شوف انت مازال صغيرة، خصك تلبسي الالوان وتفرحي براسك. القشابه الملونة كتفوج على مولاها. ما تيعجبنيش بزاف الطويل حيت تنتعطر فيه. ايوا لا وانت قصيرة الطويل ما يجيك شي، زيدتك. والقصير تاني مازال شي المراة المجوجه. سيدي اسماعيل عزيز عليها الجلايل والسوالف. زدي بلاتي بلاتي. غديروا لي السراول ياك؟ ايوا لا واه المراة ما كدير السراول الا كانوا تحت الحوايج بوحدهم، غادي تولي تباني بحال السلوكية، ما عليك لا سر لا ملح. المراة لالا عزها بالشعر طويل والعين الكحله وجلايل المقفضه. ايوا بسراول الرجال كلها في سوقو. ماشي تيقولوا المحرات للراجل والمنجج للمراة. الحاجة. اش كاين؟ هاني جبت لاله الصغيرة. قول لها ادخل. زيدي زيدي ادخلي. مرحبا مرحبا بنتي. سلمي على امك الحاجة. الله يرضي عليك. ولدي اسماعيل من كتشبه لغيتها بنت سعدان الله يرحمها. الله يرحمها. وما عرفنا لا ميته ولا حيه. موت احسن من حياتها. عنب التعالق ديما حامض. وما خصنا عنب. كيف شتي وغير تسناك حتى تقطفو. وعلاش هاد الكلام اللي يسم البدان الحاجة؟ وما كان قصوحيه الراس واللسان اللي مسبق المضى بحال الفاس. غنخليكم لحتي تنسى اللي كله عسل. العروسة احنا جبناها لك، كوني على راحتك. انا ديما مرتاحة الحمد لله. كيت اللي حطات برد جا اللي خطفالي وهي سخونة. نورات الدار بك الحاجة. الدار منورة بك ولدي وبعروستك. هاد الرجال الله يعطينا ببركتهم، كيخسروا الغنم ويبكيو على انتيك. مالكي مزيره وقطع فيك النفس؟ ها قولي شكون اللي اختار لك هاد القشابه هادي؟ دادا ثور. دادا ثور عاش كتعرف من ذوق التواول. نتيا قد الكميشه كيخصك توب خفيف اللي يلبسك ماشي يكفنك، وتنقولوا لها نانا طهور ماشي داده. الله هادي عشبة كتوقد، هاكي جربيها. لا لا الله يرضي على بنتي، كتسبق لا باش تشري راحتها. علاش تزوجتي ولدي؟ هما اللي جوجوني، حزموني ورزموني ولا تعولوا عليا. كنت بحالك فيما حطيتني كتلقيني بحال الامانة، وكنت ظريفة ما كنت تبعي بحد. انا ما كنت ظريفة ما والو، غير كنت شاده وقري، كل شي حقر عليا وغسل عليا يديه، وانا نصبح عليه نمسي عليه. حتى لواحد النهار كنت كنطلم فوق السطح، هاد الصور في يامتنا كان عالي، انا اللي قصرته حيت ضاقت بيا. قبل ما يقصر طلبت نانا باش تحنى ونطلعنا فوق ظهرها ونطلم فوق السطح. قالت نانا مسكينه يلا شراها با الله يسمح لي، وهداها هديه لراجلي مع دهازي. كانت مسكينتي نهار وما طال وهي كتغوت لله اللي خلقها، وكتمشي تقعد في باب الدار كتبغي تضج ويعاودوا يردوها، وهي مسكينتي كتقيل تغوت. كنت انا وياها بحال بحال، غير هي كانت كتغوت وانا كنت شاده الارض ومكونه. حاصل تحنات نانا وطلعت انايا فوق ظهرها وطليت وشفت، وكون كاع ما شفت. اشنو شفتي؟ شفت راجلي وهو مرته الاولى، هي راكبه على العود وشاد اللجام وكيدور بيها وكيضحك. نهار حطيت رجليا في هاد الدار. عمر ديك الضحكة ما شتا على وجهه. نتما فهمت وعرفت باللي الرجال ما كيبغيوش المراة اللي كتعطر في جلايلها والمسيهمه شوية ديال الهم. الراجل كيبغي المراة الزعيمه الحمقى اللي كتضحكو وكتخلعو. تخلعو؟ اي انتي دايرة بحال خبيز تربي في طبقو. ما تبقايش تبداي تعاودي في الهضرة، فهمتيني؟ وغير حاله فمك. رجال بنيتي قنص قسيف، كيلقاو الحيط الحاضر كيعفطوا عليه وعينيهم في السور العالي. الرجال كيبغيو اللي يخلعوهم. انا قصيرة. هي بقات في الطولة والجريده، طويلة غير هبيله. هما القصيرة كيقولوا حكمه او لا فتنة. قولي لي اين وحده فيهم انتي؟ سميتك الكاملة. انتي سميتك كنزة. شحال في عمرك؟ 7 سنين. ولدي عنده 5 سنين. كنزة تكلمي معنا. زرانا ما يقلبوا عليه الناس وانتي موسده. علاش تبع البنت وتقول لها راه عندك ولد؟ عندي ولد. اسمع بنت الناس، انا اختاريتك من دون البنات ماشي حيت زينة ولا مليحة، حيت الحاجة قالت لي باللي بنت الديور الكبيرة جوهره تعلقها في خيط واخا تكون خنفوسه لاصقه في حيط. انا لقي لي ولاد كاع ما تعمروا لي عينيا، سدينا بابا هاد العين اللي غدلنا. قالوا لي هبيله وكتعلق في الجرة وفي الحيوط. قلنا ما فيها باس، كلها وفين كيلقى راحته. ما تدخلي لهاد الدار وتبداي تكذبي على البنت وتقول لها راه عندك ولد، هادشي اللي ما نسمحش به. انت ولدك مات، فهمتي؟ مات وبا قالها ليا. ما تمشيش وتخليني ملي نكون كنهضر معاك. اسمعي، لا ولد الشيطان قلت لساعة أخرى. واه ودير عقلك بعقل الصبيان، وكنزة راه غير جيب يا فم وقول. عندك الحق الحاجة، تسحر مع الدراري تصبح فطر. الرجال ما كيعرفوش كيت المرأة اللي ترزات في ولدها، واخا يكون غير كميشه بين يديها، وراه ما حاسب المزود غير اللي مخبوط به. الله يهديكم على عقلكم، الله يهديكم. واحد النهار حنوا عليا وخلاوني نخرج نشم شوية د الهوا د البحر مع فطومه، قدامها قدام الربح عليا. لا لا راه ما خصش يشوفونا هنايا، راه ما مزيانش. معاها شفت ولدي اللي داو ليا. كنت نفرزو من وسط قبيلة قليول ومعزول بحالي. لا ويلا لا. نسيت الدنيا وما فيها، صغرت الدنيا وتجمعت كلها في ولدي، وكبرت في عينيا بالشوفة د ولدي. ما خليتش خالتي قرر منا ثم وصلتينا. بغيت لك الرضا وليدي واسمع سلم على امك. ماشي كيفاش لاله مليكة؟ حمدنا الله وشكرناه. ايوا المكتوب حنا كندوزو. ايوا الله يعوض محبتها الصبر. يا ربي امين يا ربي امين. سير. فين كنتي؟ ها؟ تجليت واللي معلق عليه في السما يطيح في البير. لا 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 الحاجة، سيدي اسماعيل قريب يدخل، هنديها تغسل وتبدل حوايجها بحال حتى حاجة ما وقعت. بلاتي انتيا سيري رزمي في بيتك وقابلي رجلك بالتبسيمه، الله ينسى داكشي ديال الصباح. وما هاد الخلعة والفقسه ديال العشية غادي نكمدوها في قلبنا بحال حتى شي حاجة ما جرات. ولكن اخر مرة تخرجي بوحدك. ايوا فطومه مشات معاها، ايوا وصيتها تبقى معاها بحال ظلها، غير لا الله يهديها دارت داكشي اللي في راسها وشدات الطريقة بوحدها. ما كاين باس، غير يمكن قنطات في الحبسة في الدار، هذاك الشيء علاش خرجت تشم شوية ديال الهواء. راس طاح جري فيه، طرع فيه الغنم ودردك فيه الخيوله، جري كيما بغيتي ما كاينش اللي يهضر معاك. انت غريبة في هاد الارض، ما عرفنا الوقتاش تجيب، وهادوك فيران الدقيق ديال الفرنسيس غرقانين علينا، وعلاش نديرو لهم فين نغسلو يديهم؟ عندها الصح لاله الحاجة، كيف قالوا هما للعقل، الا شفتي الجرانه عرف باللي الحنش قاني في شي موضع قريب. زمي زمي سيري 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 درك وجهك وجدي الحمام لاله، سيري سيري تحيتي قدامي. لاله الحاجة، سيدي اسماعيل راه قريب يجي، انا نديها باش تغسل وتبدل. واخا زيدي يا بنتي زيدي. تركي الله ينجيك من الحاجبه الا طلات ومساكته الا دوات. بطا عليا النهار امتى يصبح. مع النبوري لبست ازاري وقصدت دار ولدي، قلبت على السبه باش نشوفه، وانا نقول نمشي نعزيهم في شي حد مات ليهم. سلا العزوله لا راه الهيدوره مقلوبة. ولا اني ربي ليه سباب اخرين، كانت الهيدوره مقلوبة. فيا من ليلة تقلبات الهيدوره قدام الباب، كيفهم الفهم باللي العزو ساله. مشيت للموضع اللي شفت فيه ولدي، وجلست فوق الرملة اللي هزاته. كنت معاه، بنعرف انت فين كنتي، قولي لي فين كنتي، فين خرجتي كيسي كتطحي في الساقي بوحدك؟ ها ما عندناش عيالات اللي كيخرجوا، ما عندناش حنايا كنقولوا نسدوا. فين في الطومه مالا تعطلات؟ راه مشات تسخن الماء وتجيب فيديو باش تكمل لك هبيله. سدي فمك انت هي الهبيله. واش حرم الواحد يشم شوية ديال الهواء؟ ها ولا حلال عليا وحرم على غيري؟ منين تكون يا غابره وتدقوا السكات ديك الساعة شوفي شكون اللي يفرز لك الحلال من الحرام. والله لا تحركت الشجرة كون مصات الريح. سدي فمك لا يسمعك شي حد، راه ما كاين اللي يصيط ليه الريح قدك انت في هذاك الخنشوش. اييه هاد الخنشوش داز عليه السكوتي والرقراق، وعرف باللي السكوتي ساكت على دقته، والرقراق هو اللي غادي يسرسر بحالي انا الواحد كاع ما يخاف مني، خوفي من اللي يسبق لك الضحكة في الشفايف والقلب عايف. سيري شوفي ليا مال هذيك تعطلات قدام البرمة. سيري تاني نمشي نعطي وجهي للعافيه. ويلي انا قلت لك هاد حاطه ودنيك والعافية شعل فيهم من ودنيك ومن كفاك. سيري درقي عليا وجهك غبري. جاوبيني منين نكون دوي معاك شوفي فيا. دقت الا دقتي طلعي للسطح ولا خرجي للعرصه درت كيفها كيما بغيتي، ما يحط عليك حد عينو ما يقلع عليك الحياة. حد ما قلع ليا الحياة، كانت الزنقة خاوية. ياك بعدا كانت الزنقة خاوية ومرات الحاج اسماعيل خارجه بوحدها كتطوح في الزناقي. اسمعي هذيك المراة، انا راه تزوجت مراة رجليها بحال الوتاد، ماشي خفو دفو يديوها الناس ويجيبوها بدو واحد الخيام. ياك كنت دايرة نقابي، حد ما عرف شكون انا، كلهم بدا يفهموا. اسكتي، واش انا نقول لك كلمة تردي عليا بعشرة؟ اللي قلت انا في الدار واللي يكون، ما بقى خروج من اليوم ما بقى دروج. انت راكي مجوجه براجل وراجل حجرته ثقيلة في هاد البلاد. حتى انا با حجرته ثقيلة في البلاد، وحجرت با يدير منها سور وحيط ومازال الخير يشيط. واش غتدليني باك ولا؟ اسمعي هاد المراة عندها سميه، وانا ماشي رهينة بعلي لك با حتى نبقى النهار وما وانا حاجبه مورا الشراجم والحيوط نطلل على الزناقي الخاويه. انا حره من نهار عقلت على راسي وانا حره، ما غاجي شي عبد يلبسني ويزوقني ويحطني في قفص يتباهى بيا قدام العباد بحال القرد المبنج. شكون اللي غيتباهى بك يا الشبر وانت دوزي مع الطرف جلالك ما نعرفك مشيتي ولا جيتي؟ مع الطرف هاد الشراوط اللي مكفلني بيهم حتى وليت بحال البصله ما نفرز وجهها من كفاها. كون كان نفس عند البصله كون كاع ما تخشي راسها في التراب. اي والله يخلف على با اللي خشى لي راسي في التراب. غتسكتي ولا لا؟ غتسكتي وخلاها مدفونة في التراب، اش حرقك عليها؟ زمي فمك زمي فمك وعيدي عليا هاد الجليل هادو ديرها بحال شي طلابه. سيدي لالا انا جبت لالا باش تدفي رجليها. هيا سير سدي الباب سيري. خاف شوية عليك بنتي، خاف شوية عليك. انت يا جدك على هاد القرح تمشطي ليه راسو. الله يهديك يا بنتي. اجي انت فين طلق القصريه، زيدي تغير قدامي تحلف فمك كتحسبي لي عجول الاخرى. زيدي خلاص. شنو العجول انا لقيتهم بعدا راهم ولاو غاليين حتى في الحلمة. شدي حاجة. الله يرضي عليك ولدي. كنت مرضيك وكاع ما ندل على اخر ايامي. لا ويا وليدي الله ينجيك من الدل والتبهديله. عرفتي اللي شافك هكا غادي يقول هذا غير غرير ولا ولد صغير عمره ما دخل سوق الهم. ها انت قلتيها سوق الهم ودخلت له برجلي، ما غصبني عليه حد. وغير شوفو كان الحاجة تبقيش تدوري الموس في الجرح. عارفين باها شان ومرشان، ولكن راه البنت مفضيه مساليه دايرة لطيف بحال جبح النحل، الا ما جاك منه العسل يجيك منه العضان والشكل مبند. واللي بغى العسل كيصبر القرص النحل. ما بقينا حملنا عسل، ما بقينا قبلناه. حتى انت الحاجة ما درتيش فيها ما يصلح. واه ما فقهتيها ما وعيتيها، مخليها داخله خارجه بحال ما كاينش الراجل في الدار. الا بانت المعنى لا فايده في التحكار. الحاجة انت عارفه المراة اللي طوف ما تغزل صوف. انا اش بغيت منها؟ تكون بحال النساء، تكون طايعه ومحصنه وثابتة. هادشي اللي بغيت. صافي صافي ياك، باش تضربوا بها العتوب وتجفوا بها الارض. البنت كيف رباها باها قبلها ولا خليها. ياك انت قاضي الغرض في باها، واش قربك لبنتو؟ كيفاش اش قربني لبنتو؟ وانا اللي عريس جديد كيلهجان المنكوس، غير غادي وحد الراس كنفتل في الهم ونغزل. واش دابا بغيتيني ندير لك انايا؟ لا البنت خاطرها نفرك، ها؟ وحتى انت راك بخبيزتك داير بحال الفران ديال الحومه، غير غادي وتبخ في العافية. المراة يا الحماق دايرة بحال التمرة، مسح وكول، ما كتبوش الغوات وتخنزير على الشادة والفاده. حل شوية البشرة وديك العقدة وتبسم. الحاجة كنت ظريف مع شامة ياك، الله يرحمها. الا شفتي جوج مطولين عرف الدرك على واحد. كنتي قاصح معاها وكانت هي مسكينه كتكمد في قلبها وتصبر. انا بعدا كنت كنشوفها ديما مبسمه. دفع عليها كبير وداير عليها سيد الدار، ويا مسكينتي كانت تتحزر وتراري وكتطلب الرضا وراحة البال، وراه بقات مسكينتي تترد لقلبها حتى الدم والامانة امانته. الله يرحمها. امين. كل ما كان في شمامه من ظرافه داز لهاد الفوله هادي عناد وقباحه. وليدي المراة دايرة بحال الخيال، الا هربتي منه كيتبعك، وإلا تبعتيه كيهرب منك. أمضرة واش بدات كتحن شوية ولا والو كاع؟ ما تحن وهي ما تحن. عرس الديب. من كيجيو هاد الوان؟ كيجيو في عرس الديب. شنو هو عرس الديب؟ كانت كتعاود لامي لاله الله يرحمها باللي الديب نهار بغا يتزوج بالغزاله تخلق منه السبع او الضبع وقبيله الدياب، وقالوا له هاد الجواج هو اللي عمره ما يكون. قال عمرك شتي شي ديب كيتزوج بغزاله؟ انت نيتك غابره. طلق الديب وهز رحاله وخلى الغاب، وقال لهم هاد الجواج هو اللي ما رجع عليه. ودار العرس، ونهار العرس صبات الشتا خيط من السما وطلات الشميشه الفضوليه وقالت لهم هاد العرس هو اللي ما نفلت. كيفاش الغمامة بخيوطها مدليه وانا في دار غفلون ضباب على عينيا وما مهنية. لبسات الشميشه والشتي وقفات لهم وخرجوا دي بيعوق وهما بجلايلهم يموجوا. فينا وقفت عن الشتيوه؟ هو هذاك الزرق. فينا وقفت عن الشميشه؟ هو هذاك الحمر. كيفاش كيديروا؟ كيفاش كيشطحوا؟ كيهزوا جلايلهم وكيلوحوا بها حالاتها وكيدوروا. يلا دوري. كان كل شي زين، كانوا اللوان دايرين بينا. صافي صافي سمحي لي، ها حنا سالينا كملنا. انت عرفت كملت. فين درتي ليا الكابي؟ فين زاري؟ اش بغيتيهم؟ بغيت نخرج. انا نسالي ليك، ارتاحي وغدا انا نخرج معاك. صافي؟ كيعجبني كل نهار عندنا فراجه نطيروا بها القلب. طب يا اختي شوفي، انا غنمشي عندنا نقولها لها باش تحبسها. كنتي فين غادية؟ يبغي يخرج يخرج، على ما انا صغيرة كترد راس صبعها. انت راه كتقلب على شي طرحه ديال العصا اللي تخليها عظيماتها وتربيها. حرام عليك، حرام عليك اختي الضاويه، مسكينه هذه. ايه مسكينه. الله يا اختي الله، بغيت ليهم مصيبة تديهم ما ترجعهم. اش بغاو عندنا هاد الكنس القصيف؟ الله يا حبيب الله، ركبوا فينا الخلعة في الركابي. الله يخلف عليك اختي، الله يخلف عليك. شتي انا الخلعة راه كطيح لي الماء في الركابي، ما كنباقيش نعرف القبلة فين كاينه، ما كنعرف نمشي ولا فين نصد. مشاو ياك؟ لا لا محال، مازال ما مشاوش. انا كنت اختي بغيت نمشي نتقدى غير شي حوايج، الساعة بغيت لهم ضربه، ما باقيش كاع بغيت نتقدى بلاش. وانتي فين كنتي غادية؟ انا غير دقت شوية وقلت نحرك رجلي. على هاد الكاس القصيف خلونا فين نتحركوا، جابك لي الله بحال القدرة تقتين. ربي هو اللي كيلاقي وكيفرق، خص غير يجي الوقت. انا مليكة مرت الحاج الطاهر، راجلي كيبيع الدقيق. انتيا من هنايا؟ لا لا، انا جابني لهنا غير الرزق والمكتاب. والله يخلف عليك اختي، نتشاركوا الطعام، تمشي معايا للطنجه شي كويس ساعتين نتشاركوا الطعام، حيت انا ما بقيت كنخرج ما بقيت كندرج. امي يلاه ماتت ليا الله يرحمها. الله يرزقكم الصبر. امين. كنا غادي نمشيو، الله يخرجنا من دار العيب بلا عيب. راه هجموا عليا الناس حتى ما باقيش عرفت نحك راسي، والمراة اللي كانت كتعاونني مشات في حالاتها، ما بقيت عارفه فين نرد راسي، واش الولد ولا. كنت بحال المسحوره، كل شيء تمسح غبر، بقى غير ولدي. وعقيدة الطيع. ما عرفت هادو دابا واش مشاو ولا باقي غادي يرجعوا؟ يكونوا مشاو. نمشيو. الله يجعل مولانا يحفظك ويوقف معاك ويفكك كما فكيتين. يلا نمشيو. يلا. بسم الله. الله يخلف عليك. بصحتك. عاد جيتي ولا منين انت؟ يلاه جيت. ايوا على سلامتك، الله يجعلها عتبة مباركة مسعوده، غادي ان شاء الله تدوكي فيها الوتاد وغادي تقولي هذه هي البلاد. ها ومن اليوم غادي تحط حطي عليا الراس، انا هي اختك مليكة، ما تهزيش الهم. الله يخلف عليك. عندك ولاد اخرين؟ لا، رزقني الله غير بهاد بوراس هذا. من بعد العذاب رزقني شايب ولاد اخرين. شربيت. شحال في عمره وسلامته؟ عنده 5 سنين. العمر دغيا كيدوز، تقولي غير البارح. الوقت دغيا كيدوز، الدراري تيعمروا على الواحد. بصح كيعمروا على الواحد وكيفتنوا الواحد، والرجال عزيزين عليهم الولاد. الا لقاو المراة اللي ما كتولدش كيهزوها ويطلقوها بحال شوية ديال الهم. واللي ما عرفوش الرجال الله يهديهم، هما الميمه راه هي اللي كتربي ماشي هي اللي كتولد. ولاني ما عندنا ما نديرو. قال لك رضا الله من رضا الراجل. الله يرحم عليها ميمتي، الله يرحمها مسكينه. قالت لك المراة المرضية هي اللي كتشوف وجهها في عين راجلها، والمراة المسخوطه هي اللي كتشوف وجهها في المراية. ايوا شربيات. ولا كان راجل مسخوط؟ الراجل ديما كيبقى راجل، ما كيتلامش. العيب والعار كيجي على المراة، المراة الخفيفة اللي كتبنت في السطح وكتقول لك انا حادكه كنغربل، والهبيله اللي غربلاتو كيجي البرد كيديه. المراة الحادكه هي اللي كدير كل شيء باش كتربط راجلها، ما كيقصد حتى شي وحده اخرى. يا ربي السلامة، شحال ولدي كيبكي وانا كنبكي معاه. كنت فوق جمرة شعله وبغيت غير نعنقو. ايوا هو هذا كما اتفقت انا وياك، غتبداي تجهدي من الصباح للصباح، غادي تعاونيني في شقه الدار وتقابلي ليا الدري، وداكشي اللي قسم الله غادي نعطيه لك. واخا؟ الله يخلف عليك، الله يجيبنا في الصواب يا ربي، امين. ايوا تمسي بالخير. الله يخليك على خير. بسلامه. بسلامه. انا تفكرت ميمتي الله يرحمها ملي قالت ليا الا حجرتك تكركبات غير خليها حتى توقف. يخرج سيدي اسماعيل مع الناس اللي عنده. لا الحاجة وصلتني باش ما تدخلي حتى يخرج. عارف بلي خرجت؟ لا، الحاجة كتبات عليه وقالت ليه بلي شدك الروح من الشتا ديال البارح ونعسه في بيتك. ولا لا لا وتسناي هنا عافاك، تسناي. لا لا ما كدير على صداع. شكون اللي عنده؟ هو الله اعلم. لا لا الله اعلم. سيدي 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 ان شاء الله السلعة الاخرى بعد يومين ان شاء الله. شوية لاباس؟ الحمد لله. شتي الخفة والتنقاص في البرد فين كيوصلوا مولاهم؟ شتك مكونة ضربة الطم، شافك بحال هكا يقول غا درويشه ما تحركش الدجاجة على بيضها. الحاجة قالت لي بلي انا اللي معبس وكنبخل العافية بحال فرار الحومه. واش انا قبيح؟ خاطرك ضيقه بحال عين ليبرا. يمكن عين ليبرا ضيقه، ولكن كتكسي الناس وهي عريانه. اش مفضل عندنا في برا عريانه وهي كتكسي الناس؟ بحالها بحال خرصة الباب، محسوبة على الدار وبيتها في الزنقة. خرصة الباب بيتها في الزنقة. الحاج العشاء موجود. بنتي شوفي يا بنتي، انا بحال امك، الهم والخلاعي ما ناقصيناش. ماشي هم شريناه وهم ولدناه وهم زاد مع الطريق ما لقيناه. بنتي الا تلفات نوريها ونفقهها ونرجعها للطريق. اش عند المراة من غير راجلها يصونها ويعزها؟ صونيه وعزيه وكبري بيه. الصغرى بنتي ما كيدومش، والزين اللي عطاك اليوم غدا يقلع عليك. بنيتي كو كان الزين يدوم كل برمه ما تعمر حموم. عييت نحذر وراري ولا بغات دير القمر فمها. قالت لي فيها الدخه وتبوريشه ومعتها مقلوبة عليه. ياك ما كتوحم. منين جاها؟ قولي يا نانا، يلاه جات بغيتيها دير الاولاد والتريكه على غير اجيو ديال الاولاد. والله ما كانت لاله ومالي وقاده. صافي صافي، واه ياك ما مريضه فاينا عليها حتى طاحت. وبانت ليا شوية صفرة. ايوا اختي هي منين جات لها الدار وهي صفرة وهرب ليها اللون؟ سدي فمك شوية. واش عباد الله انت دايرة بحال البغل؟ ويلي الله ينعس الشيطان، جيتي قدامه يعضك، مشيتي وراه يركلك. ايه جده راه ما يقول لها حد علاش سرقتي الدقيق واخا يكون طايح على خدودها. ولا الضويه لا، وراها مريضه بصح. فاش سولتها واش نجيب لك صباح الفطور قالت لي ما تفيقينيش ما تجيش لجهتي، وبغات ترتاح وما يصدعها حتى شي حد. هاد العروسة هادي دايزه الف جوج ومكثره العصير تاع اللبن. ماشي شميتو شي ريحه؟ ايوا شتي، وسيري قابلي بعدا غير حريرتك وانتي دايرة بحال الخياطة الحمقى، فين المقص فين الحلقة. ياك لانا انا اللي جاي مسح فيا يديه. ها سعدي سعد دفة ديال الحمام اللي داخل يركل واللي خارج يركل. ويلي ويلي راه هادي الحريره خليتها تحرق هادي. خلاص عليك يا حيدتي. لالا اشنو غندير بالعشاء؟ نردو ليها. كذبت عليهم ودرت براسي مريضه باش ما يقرب ليا حد. كانت سلت مع النبوري. شي بركة ديها للدراري وعندها كيما تجيش غدا. الله يخلف عليك، الله يقوي الخير ان شاء الله. خليتك على خير. سلام سيد الحاج، على سلامتك. هذه هي المراة اللي عاودت لك عليها اللي كتجي تعاوني بحال رحمه سيدي ربي. مزيان يلا خذ. معاك دايما، ما نقدرش نفارقك. معاك دايما، ما نقدرش نفارقك. يلا الحاجة. معاك دايما. ضوية منين النطهو تعمر لنا براد ديالها تاني؟ ايوا راهي مكونة في بيتها. ياك ما كتحب. والله يعلم. شفتي هذاك الحب ديال الشرف راه صعيب بزاف. انا اللي كنعرف نانا راه العافية تحت الرماد. اي والله يعلم. اشوف ليك. ولا تبغي نبشر. اييه الله يعطيك الرضا بحالك شوية يعني. نعاونكم؟ حاشا لالا، انت راكي عيانه، غير سيري ترتاحي. لا لا حسيت براسي شوية لاباس. ايوا اش خاصك؟ يا القنه خاصني السواك والحنه. ويلا لا نمشي نلعب معاهم. ماشي كيلعبوا بنيتي، كيشتفوا على الزربيه. نمشي حتى انا نشتف معاهم. على حتى انت عندك الغداين وباغيه تكبوهم بالزربيه. ها ادوي يلا نوض سير لالا شتفي حتى تبردي. شوي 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 شتي. ايوا غبنا الضويه مالكي سكتي؟ ايوا خايفة لا نبرزطو سيدي اسماعيل. لا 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 غير غنيو بالرحي. شتي سيدي اسماعيل ما مساليش دابا الغنى. سيدي سيدي نسعفك حتى ترضى. سيدي سيدي نسعفك حتى ترضى. شحال مريت بيا كاملة؟ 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 بلي فيقي على هادي وقت النعاس، مخليه الدار كتنغل وانتي جابده عليه. ايوا علاش؟ سمحي لي اختي مليكة، نعست ولدي وتقالوا عليا عينيا وتغمضوا. ايوا لا ولدي انا غادي نعسو وانتيا حدك حد شوال الدار كتسمعي ولا لا؟ واخا يلا نوضي. واخا اختي مليكة. ياك ما تقلقتي منا اختي مليكة؟ ما تقلقتش، غير مرة اخرى ما باقيش تعاودي هادشي اللي درتي. يلا سيري لشغلك. واخا الله يخلف عليك ويحفظ لك الوليد. خطفوه مني. سكتي وانتي داك الولد رديتي منه شرويطه كتجفي بيه وقتاش ما بغيتي، راه كي وليتي ضحكه. خليني انا نولي ضحكه، خليني انا بغيت نكون ضحكه. الا كنت غنكون حدا ولدي ونعنقو ونشم ريحته، خليني نكون ضحكه. ها ولدك مات مات، قلت لك مات، دمو الامانة امانته. ما ماتش، عمري ما لقيتو، عمري ما لقيتو، ولدي هذاك لقيتو. وخصنا السلعة. الله يا وليدي، اين سلعه في هاد الوقت الخايبة، وهذوك الحريمين غير قانيين علينا كيف المرايله، ما شافوا وجه شافوا كفاية. هادشي اللي قلت لهم الحاجة، ولكن راه السلعة خصهم من هنا يوم ولا يومين، هادشي لا تعطلوا. باش شوفي كيفاش ديري الحاجة، راه بحال وجوهكم اللي كيخليونا متيقنين بلي ما كنضربوش في الخوا. احسن عوانكم، ايوا نشوفوا كيف نديروا ان شاء الله، ما يكون غير الخير. الحاج غنمشي، الدري كيتسناو الخبار. ما يكون الخير ان شاء الله. الحاجة اش كاين؟ الحاجة ما بغيت نسمع لها. مالك بخاطرك ولا ما لقيتي ما تحكم غير البنت؟ محشوماش عليك وصبتيها بالعار، ما عرفتيها مظلومة، ما قلتي راه غير خشيمه ولا محقوره. الحاجة راه بعيني شفتها داخله لدار خارج منها راجل. ايوا سول، شاور، تحقق، والشيطان راه ما كيغلبو غير اللي كيشاور، ولا ما كتخاف غير تحقر. ايوا اسمع نقول لك، هذا الدا الفاهيم راك دفلتي في حريرتك وبصمتي عارك وبرحتي بيه في القبيلة. الحاجة انت ما بيكش تهرس الخابيه ولا شوهتها في القبيلة، انا راهي باقي فيا وحارقني في قلبي وقبحتها وزيدها بتخرج عيني. وشنو قالت لك ملي تهمتيها باطلا؟ الحاجة انا ما تهمتهاش باطله، تهمتيها باطلا ومن نهار دخلت لها الدار وانت كتقلب لي على السبه. اشنو قالت لك؟ قالت لك كتمشي تشوف ولدها، كتمشي تعاون مولات الدار باش تلقى السبه تشوف بها ولدها. واش هي هبيله ولا كيتحب انا مازال كنرضع صبعي؟ ولدها؟ اين ولد؟ ولدها اللي مات. هادشي اللي عطاتني مغرفتي الحاجة. مرا هبيله كتسرى في الزناقي وتدخل ديور الرجال وانا خصني نسكت ونشاور. ياك مات؟ قولها ليها. قالت لك هذاك ولدي وما يحيدها لا الفيم لا حكيم، ولكن داك التحرميات وداك تبهله وسرق العواد غادي نحيدهم ليها. الا ما رباهش با انا غادي نعاود ليها الترابي، وغادي تبقى في هاد الدار والله لا خرجت ولا شمت الريحة ديال الزنقة، غادي تبقى تما حتى تربى وتقول ولدي الله يرحمه وانا هبيله. اسمعي الله يهديك. الله يخليك الحاجة. شكون؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. كاين شي راجل نتكلموا معاه؟ لا لا سيدي، راجلي ما كاين، مشى للحانوت، ما غادي يجي حتى يقرب يدوي العشاء. شكون اللي بغاة؟ ما ديرهاش مني قلت صواب. لالا واش انت عايشه في الدار؟ يا سيدي راه داري هادي. كتجي عندك شي مرا تشقى عندك؟ قولي ولا وسميتها الكاملة. اييه الله يخلف عليها، كتجي تعاوني مسكينه في الشقة، وحتى انا كنعطيها داكشي اللي قسم الله. غير هو راه ما بانت لا البحر لا اليوم، ياك ما تكون مريضه؟ ايه مريضه، واحد المرت سميتو الحماق والهبال. هذيك السيدة لالا راه ساكنة عندنا وما ناقصها خير باش مشي ترس في الديور. ايوا سيدي بيناتكم، ما باقي تحلي لها بابك ولا تفوت عتب دارك. هذيك السيدة راه هبيله، داك الولد اللي عندك راه كيتسحبها ولدها اللي مات لها شحال هادي. عاودني منك ولا غادي يكون عندي كلام اخر مع مول الدار. سيدي الله يحضر السلامة اللي طيح لينا باطل. السلام عليكم. ويلي على ولدي. غير هبيه متبسمه كتاكليه بحوايجو، ولكن بنفسه ونفسه حارة العياذ بالله. ولكن بيني وبينك الراجل بلا نفس راه بحال الدرقه بلا كرموس. وحتى انت بخبيزتك عليتي صوتك عليه وعصيتي كلامه، داكشي باش غضبوه طار. ولكن قلبو بيض بحال الحليب. صافي الحاجة هادي والتوبة، ما نبقى نطلع النفس، ما نبقى نرد الهضرة. انا درت داكشي اللي قال لي راسي والشيطان غرار صور لي ولدي في ديك الدار. الله يهديك، الله يهديك يا بنتي. ولدك مشى عند الله، فين نمشيو كاملين، ما تبقيش تخرفي وتخيليه حتى تنفري راجلك منك ويقول هادي غير مرا هبيله وما عندها عقل. ابنيتي الجمرة راه ما كتحرق غير موضعها، ايوا تبقيش كتكدي في العافية اللي تحرقك وتقلبي على اللي يطفيها. صافي صافي الحاجة، والله الا درت عقلي صافي، ما نبقاش نهز العين، ما نخطي الخطوة غير لا ادل ليا الحاج. انا غير هبيله، حتى راجلي الاولاني اللي فقهني ويعلمني اش ندير ما شفتو غير جوج المرات قدامو الامانة امانته. انا غشيمه وخاطياني الفهمه، ما نسمع كلام الوالدة الله يرحمها ملي قالت لي الحجرة المكركبه ما تربي ربيح. ايوا كنبغيك، الله يرضي عليك. الحاجة الله يرحم بها الوالدين، انا ضقت وقلبي بغى يخرج من الموضوع، واخا تحلوا لي الباب واخا تخرجوني من هنا. انا غير غشيمه وتندير داكشي اللي قال لي راسي، تنولي نحصد في الندامة. انا نبقى غير حداك، ما نخرج ما ندرج، غير خرجوني من هنا الله يرحم بها الوالدين. ايوا صافي صافي، شتا هاد الرجال الله يعطينا بركتهم راه غير كيقدموا. اش غادي ديري؟ غادي تحزمي وتشمري وردي ليا ديك التبسيمه وفتلي داك الشعر، حيت ولدي عزيز عليه الشعر الطويل. اش درنا بالشعر الطويل والعقل قصير الحاج؟ ما قصير والو، غير الشيطان اللي ما عنده شغل. الله ينعلو ويخزي. الله ينعلو ويخزي. اللي شافها هكا يقول خبز ربي في طبقو، وهي عافية مدفونة تحت التراب. نورت الطفلة زينة عروقها مرين. ما خصني بالنوار الحاجة، باغي غير التقار. العيالات هكاك دار لهم الله، وكل ما كانوا الحناش كاع ما يكونوا عيساوه، وكل ما كانتش هي هكاك كاع ما تديها فيها انت. ايوا تفرق على البنت، ياك دارت عقلها ودخلت لخشاها، ايوا صلي على النبي. اللهم صل عليك يا رسول الله. كاع ما قلتي لي اش غادي نديرو بعد ديك السلعة اللي كيتسناو دوك الناس. عييت الحاجة، عييت ما نقلب على شي طريق باش نوصل لهم ديك الامانة، ولكن الله غالب. اش نقول لك، علاش ما نصيفطو شي حد ما عندنا من الدار؟ شكون هذا في الدار عندنا اللي غادي يقدر يهز السلاح ويطلع به حتى راس الحجر بلا ما يشدوه؟ مشي انا، هي ندير راسي حامله ونهز داكشي علاش قديت في حزامي. هناك الله الحاج، تحت ما يقدر يهضر معايا. الا العقيل نسى وما بقى يعقل، راه شي بود تكماش ما ينسى ما يغفل. بغا دير لنا فيها راه والغوت موراه. شنو؟ الشيب. واسمع سيدي نقول لك، الشركة سميتها بعدا الله يفكرنا في الشهادة، راه مذكورة في القران، راه حملات وهي عندها 90 عام ولا ما 100 عام. ها الحاجة خلينا من القران ومعجزات القران، دابا راه خصنا غير شي واحد اللي وصلنا الامانة لمواليها. ايوا نصيفطو فطومه. شكون فطومه؟ فطومه ديالنا، فطومه المرعوده. ها الحاجة واش هذيك راه واخا يفوتوها راه هي تبرح عليهم. دوك الفرنسيس الكلاب راه ولاو عارفين الناس كاملين اللي عندي هنا في الدار. انا نمشي. اسمعي، فين غتمشي؟ انا نمشي ندي سلاح الرجال، انا ما كيعرفني حتى شي حد، واخا يشوفوني حامله ما غيشك فيا حد. واش عرفتي اش غديري ولا غير كتهضري؟ ها غادي تهزي السلاح وغادي تديه للرجال في راس الحجر، وعندك يمشي يقبضوك الفرنسيس او اللي يسولك شي واحد منهم. واخا مشي، انا غلط، مشي فوق الشوك فوق العافية. الا يسمح لي يا سيد الحاج، انا نوصل الامانة المضاعه، وإلا وصلت عند الرجال من الخير، ولا شدوني الفرنسيس راه همو تفكيتي منه. الله يجيك سيد الحاج. ايوا بالشريش وصلي على النبي، انا جاية. ما كان غرضي لا في سلاح ولا هم يحزنون، كنت كنقلب غير على السبه باش نشوف ولدي. جبتي الامانة؟ اين امانه؟ هذه كرش كلها دايرة. كرشي. انت من دار الحاج اسماعيل. ايه نتوما هما اللي في راس الحجر. ايه جبتي الامانة؟ جبتها نعطيها لك انا. ايه تلقيني سربي راسك. بلغي سلام ماني الدار، سلمي على الحاج والحاجة بزاف وقول لهم الله يخلف عليهم. دوزي من هنا قريب لك. مليكة، اختي مليكة، انا الكاملة. سولي على مليكة، بانت لي خارجة هي ولدها هزة واحد الرزمة، يمكن مشات للحمام. مليكة، اختي مليكة، لا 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 لا، على سلامتك. شوفي بنيتي، انا راه ما كنبغيش نجيب الخبرات اللي كتنكس، وانت سعدك على قدك، تلقك مصيبة وتشدك خطيه. برك انت بنتي على الميت، يلا وجمعي راسك شوية. كاع ما سخيت بلاله ظريفة مسكينه. انت كاملة ولا تخيلت؟ الله يشافي. قربي هدايا. لا يخليني في موضعي باش ما نضيقش عليك النفس. عافا بنتي، لا تقلقيش عليا. كي دايرة مع دوك الناس ديالك؟ الحمد لله. انا عزيز عليك. انت با عمرك ما ضحكتي في وجهي، حتى اللقا قطعتي عليا. غير ما كاين ما يتقال، السكات حسن. اسمحي لي يا بنتي، اسمحي لي. الله يسمح لينا كاملين. نخليك ترتاح. كاملة، ولدك ما ماتش، انا اللي هزيته نهار تسعد وعطيته واحد المرة ما عندهاش الولاد. كون بقى معاك كون حتى شي واحد ما غادي يقبل يتزوج بيك. بغيتك تعيشي هانيه، الولد غادي يسد فوشك البيبان. زوجتك بالحاج اسماعيل حتى عرفت ولدك في ديك البلاد، قلت نخليك قريب عليه، واخا غير نكفر على الذنب اللي درت في حقك. عافا بنتي، سمحي لي، سمحي لي. الله يسمح لك، الله يسمح لك. واش انت غتبقى غادي جاي بحال التلو لازم نقلق وطالع مشنق؟ حاجة خليني عليك، راه اللي فيا يكفيني، هادشي اللي فيا راه ماشي غيخليني مشنق. ايوا على الشيطان وجلاس وتبت مع راسك، المرا غترجع. يا قالوا كتخرج بكري، صيفطنا ليها اللي يجيبها، لقى الريح كيصفر. واش انت بيك المرا اللي ما رجعتش للدار، اولا بيك الحصيصه اللي خلى لها با اللي ما تعد ما تحصى؟ الحاجة علاش هاد العيب؟ باز. ايوا العيب والعار انت اللي سبقتيهم، انت الا نسيتيهم هي راه ما نساتش. هذيك راه مراتي وانا راجلها، الا ما جاتنيش النفس عليها على من غتجيني؟ ما قلتي عيب، ولكن اوليدي قبل ما تحفر الساس وتبني وتعلي خمم. الوقيده راه ما كتشعل حتى كتحرق راسها. هاد الحاجة انا خليوني غير في الظلام، ما خصني بوقيت نشعلو. ايوا الله يعطينا بركتكم الرجال، النط وقلت الصيد بحال المش البصير. الحاجة صافي قيني عليك الله يخليك. الحاجة اقسم لك يمينا والله ما محتاج لا لفلوسها لا رزقها، انا بغيتها غير ترجع للدار ونعمر بها عينيها ونتهلا فيها. واش راه هادشي علاش ما كنبغيش نهضر معاك في هادشي كتبقاي تضحكي عليا؟ ايوا كنبغيك يا في الحقيقة، انا غادي نضحك عليك ولكن غادي نفرح ليك، حيت انا ما ربيتش الولد الطماع اللي يدي عامر وعينيه في الد الاخرين. دابا انا بغيتها غير ترجع للدار وتسمح ليا. مسكينه راه مات لها بوحدها، دابا راه بوحدها، وحنا شوية حكرنا عليها هنايا. لا وليدي انا ما حكرت على حد، طلب انت الله يسمح ليك، وطلبوا نيت باش تجي مهدوده بموت باها ودير حتى هي عقلها. وراه دارت عقلها ووصلت الامانة لماليها، المخير في الرجال ما يديرهاش. ايوا انت قلتيها، المخير في الرجال. شتا وليداتك مخير في الرجال، رباتو مرا وكبراتو مرا وليدي. مليكة، مليكة حلي الباب. كاملة بلا ما تشوف هنا مع الجيران، سيري الله يهديك رجعي لدارك. عطيني ولدي. راجلك محلفني قال لي ما تدخلكش لداري. عطيني انا ما قد على صداع. سيري رجعي لدارك. حيدي من قدامي. ما رجعي لدارك. حيدي من قدامي. يا اختي الله يهديك اجي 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 فين غادي؟ واش تسقيتي؟ اجي لهنا شوفي، الا مشى لك ولدك ما تجرش على ولاد الناس. هذاك راه ولدي فين غادية فين؟ واش تسقيتي؟ شكون هو؟ فين ولدي؟ ولدك اجي لهنا، اجي لهنا. هذاك راه ماشي ولدك، ولدي انا. واش تسقيتي؟ واش خرجتك لا خرج عطيني اتساع. ما غنخرج من هذا، تعطيني ولدي. بغيت خرجي بعدا مني. هذاك ولدي سخو لي با، ولدي يا بو عطا عليك. ما غنخرج من هنا، تعطيني ولدي. هذاك ولدي انا. زيدي خرجي من هنا. نخرج انا على جالسة حتى تعطيني ولدي. هذاك ولدي، ولدي انا. هذاك ولدي انا. عطيني اتساع. واش بحرشك عليا شي واحد؟ اش بيني وبينك؟ ياك انا واخا دخلتك لداري وتعطيني اتساع خرج عليا. زيزي وتعطيني اتساع. اش بيني وبينك؟ اش درت ليك؟ هذاك ولدي انا، ولدي انا. هذاك ولدي انايا، هذاك ولدي. عرفتي شوف كاش لقيت في الصندوق ديالو؟ ها هو لقيت هذا، لقيت الزيف اللي ترزت ليه فاش قبل ما يتولد. انتي والله الا انا اللي ترزتوني، انا اللي ترزتوني، ترزتوني وجبتو وحق الله العظيم. الله يرحم لك الوالدين. لا باغي تقولي لي راه بلي الولد ماشي ولدك، بلي غير عطاوه لك. الله يرحم لك الوالدين. هذاك ولدي انا، انا اللي تعذبت عليه وتمحنت عليه. ولدي اللي كنت عامله به ومات ليا وجابتو ليا امي. قالت لي هاد الوليد ماتت امو، عوضني الله به خير. راجلي كاع ما فراسو بلا الولد ماشي ولدي. هذاك ولد، هذاك كميشه كبرتو بين يديها وطلعتو. بعدا ولدي هذاك اللي كنتي. لا ولدي انا، هذاك ولدي ما ماتش، هذاك هو ولدي. يا حرام عليك. حسيت لي خاطري باللي شفتو. شتي دابا غتديه ياك؟ وراه واخا تبغي تدي ما غاديش يجي معاك، حيت ولدي انا مالفني انا. حرام عليك. غير سمعي لي الله يرحم لك الوالدين. غير سمعي لي. شوفي انت ربيتيه وتعذبتي عليه، الله يخلف عليك. غير انا بغيت نطلبك طلبه الله يرحم بها الوالدين. انا بغيت غير تخلوني حداكم، بغيت غير تخلوني معاكم. انا ما بغيت لا نحرمك منه لا نديلك، بغيت غير نجلس حدا ربي ونكبر ونطيب ليه، وانا اللي نقابلو وانا اللي نرد ليه البال. غير خلوني معاكم الله يرحم بها الوالدين. انا غير انا ما بغيت لا نحرمك منه ولا نجبد لك صداع مع راجلك. بغيت في الدنيا نكون غير حداه. شتي انا غير بقى ليا واحد الموضع في قلبي يابس وخاوي، بغيت نعمرو. هذا علاش بغيت الله يرحم لك الوالدين. لا انا بخيري، انا بخير، انا عندي كل شيء، ما طمعان فيكم ما والو. انا نقابلو، انا رد ليه البال، انا ربي غير خليني معاك الله يرحم بها الوالدين. وليني انت راه مرت الراجل وراجلك صعيب وغادي يجي يفضحني في الحومه ويضرب ليا الراجل ما عارفش الا الولد ماشي ولده. لا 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 انا ما عندي حتى راجل. انا عندي راجل واحد هو ولدي. انا في الدنيا عندي راجل واحد، ما عندي حتى راجل. الله يرحم لك بها الوالدين لما يخلوني معاكم. شكون انتي؟ شكون انتي؟ انا غيتا ماما بنتك. انا ما عندي بنت، انا عندي ولد. فين ولدي إدريس؟ ها ماما راه ما كاينش دريس. دريس راه مات الله يرحمه. لا لا، ولدي داه ليا با وعطاه للمرأة وقال لي مات. ما عطاه لحد. دريس مات فاش تولد. فين اسماعيل؟ اسماعيل ما كاينش ماما. بابا مات الله يرحمه فاش كانت عندي 10 سنين، وامي لالا ماتت عام من بعد. وفين كنزه؟ كنزه راها في دارها مع راجلها وولادها. شكون انتي؟ غيتا ماما، انا غيتا بنتك. عييت، انا عييت، طاح عليا شي عيا، كنت في العرس ديال ولدي دريس وعييت. ماما ماما هذاك راه ماشي ولدك، وما كان حتى عرس، ومليكه وراجلها وولادها رحلوا من داك النهار اللي مشيتي عندها وقالت لك جارتها راه مشات الحمام. اختي مليكة انا الكاملة. لا ما تبقاي تدقى اختي، راه ما كاينين، شرح له. لا انت ما عارفه والو. انا دخلت للدار ديال مليكة ولقيت الزيف اللي طرز لولدي قبل ما يتولد. ما تبقايش تقولي لي راه ما كاينش. كاين ولدي كاين. فين دخلتي يا ماما الله يهديك؟ امتى مشيتي عندها؟ اخر مرة مشيتي عندها لقيتي دارها مسدودة، راها رحلات. رحلات ودات ليا ولدي. هذاك ماشي ولدك، ولدك راه مات. لا انا با تسامحت معاه وقال لي انا اللي هزيت لك ولدك وعطيته للمراة، وقال لي اسمحي لي وانا سمحت ليه، سمحت ليه واخا داني يا ولدي، سمحت ليه. ياك مشيتي ولقيتي با سيدي ميت. أجرك الله باك سلم الروح. دفنوه البارح مع العصر. وشتي راسك تمشي عنده؟ شكون انتي؟ غيتا بنتك. انا عييت بغيت نعس، كنت في العرس ديال ولدي دريس وعييت. صافي بركة عليا. واخا ماما ارتاحي، يلا ارتاحي انا نغطيك. لا بلا ما تغطيني، لا تنغوف صافي. واخا انا حداك، الا جاك البرد انا غنغطيك. اجي فين غادية؟ فين مشيتي؟ انا جالسة ماما انا حداك، ما تحركت من بلاصتي. خصني نعاود لك اش طرا ليا ملي كنت قدك، عمري ما عاودت لك اش طرا ليا. ارتاحي دابا ماما نعسي، وغدا عاودي ليا شنو طرا. نسعفك حتى ترضى، سيدي سيدي نسعفك حتى ترضى. شحال غريت بيا وانا صابر ليك، انا معاك انا معاك. قلبي صافي نية وانت يا الغدار. قلبك خبيت الله يهديك، اش اداني نعاندو، اش اداني نوالفو، اش اداني نبدلو هداك الغدار. يخزر فيا بعينتو خزرة بالنقصان.